5 متر ويخدم الموتور 24 ساعة على 24 ساعه. ها هو بدا الدخان في الموتور كيخرج، يعني الموتور بدا كيسخن وانا بديت كنسخن. يلا let's go. شوفوا لي الماء، اللهم بارك، اللهم ادم نعمه. والله الحمد لله. يا سيدي واو ديوري النكرة صافي تقى ما يمكن نزيد انتو ساعة كنا صافي. المهم هذا راه يتفق كي قلت لك خاص السور راه يتفق جديد. هذا راه قيمة قلت شنو يعني ميكسور. صافي يلا يسر بالامور. يلا بدا ابو احمد. السلام عليكم متابعينا الكرام، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اللهم بارك، اليوم غادي العتله، يعني اليوم ان شاء الله غنشارك معكم يوميات الفلاح. غتعيشوا معي التجارب كيفاش كنقوموا بالسقي ديال الفلاحة ديالنا البسيطة اللي كنديروا هنا في هذه المنطقة ديالنا ديال الجنوب الشرقي، وغنشارك معكم الواحه وكل شيء. نشكركم الاخوان على الجيمات ديالكم وعلى الناس اللي كيشكروني في التعاليق وكل شيء. الناس شكرا لكم بزاف اللي كيشكروا المحتوى، كيقولوا محتوى زوين، وحتى نتوما تبارك الله عليكم وكنشكركم بزاف الاخوان. وهذه الفرصة للناس اللي غيشوفونا اول مرة، مرحبا بكم في قناتي، قناة عبد الله سولو ترافل. مرحبا بكم. كنقدم فيها المحتوى ديال البرية، كنشارك معكم التجارب ديالي في البرية وكنطبخ معكم في البرية والسفريات وكل شيء. واليوم غادي نعيشوا النهار ديال الفلاح البسيط، ماشي الفلاح الكبير الخوت، النهار ديال الفلاح البسيط. كما كتشوفوا كنخدموا بالطريقة التقليدية بالعتله، الطريقة التقليدية الخوت. غنشارك معكم les étapes كاملين، وهذا هو كنسقيو بالماطر ديال المازوت. غنشارك معكم كاع المراحل كيفاش كنديماري الموتور والابار اللي عندنا تما، الغرق ديالهم وكل شيء. غنشارك معكم جميع التفاصيل اللي كاين الخوت. غير نتوما ما تنساوناش بالجيمات ديالكم، بال partage مع الاصدقاء ديالكم، والتعليق اللي ديما زوينين اللي كتخليوه في ال commentaire ديالكم. وغنوريكم بعدا ال vue اللي انا دابا انا راه في الدار، كما كتشوفوا كنصور معكم في السطح ديال الدار. غنشوفكم واحد ال vue حنا كيفاش عايشين هنا في هذه المنطقة ديالنا. الحمد لله زعما نعمه، حتى هذه واحد النعمة من النعم ديال الله سبحانه وتعالى. يعني المغرب العميق ماشي ضروري كلشي فيه خايب، كاين الحاجات الزوينين، ومن واحدة من هاد الحاجات الزوينين هي اللي غنبارطاجيها معكم دابا. واحد كيكون جالس في دارو وكيكون قدامه واحد ال vue اللي هو واعر وناض. شوف دابا في وسط الدار تبارك الله، حنا دابا في الدار كنصور لكم في السطح ديال الدار. ان شاء الله اللهم بارك الواحه اي، ومازال راه كاين الشمس مقبل الكاميرا ما كتبينش داكشي بالتفاصيل. هادي الروضة. الله يرحم الجميع، الله يرحم الجميع الخوت. والواحه هي هادي اللهم بارك. شوفوا الواحه ديال المدرسة ديال الدوار ديالنا، هادي المدرسة، وهذا هو الجبل المشهور عندنا هاد الكوديه. شوف سبحان الله العظيم على هندسة الخالق كيفاش كاين، كيفاش تصايب هاد الجبل اللهم بارك. ها انتم شوف تبارك الله الدوار ديالنا راه وسط الجبال. شوف وسط الجبل، ساكن وسط الجبال وسط المضايق، داكشي ديال البرية اللهم بارك. ولكن قدام هذا المنظر الرائع الجميل، هذا المنظر يا سلام، المنظر خرافي اللهم بارك. دابا الخوت غنطلقوا ان شاء الله وغنصور معكم الواحه وكيفاش غنسقي والطريقة ديال السقي وكل شيء، وغندوز معكم النهار كامل في الواحه ديالنا. واخا داكشي بسيط ظريف، وقت الخريف هادي ما كيكونش بزاف ديال المنتوجات اللي كنديروا، ولكن داكشي اللي قسم الله غنشاركو معكم. يلا j'aime، partage، التعليق ديالك، واشترك في القناة ودير تفعيل الجرس باش ديما يوصلك الجديد ان شاء الله. اول حوايج اللي كنديرو ان شاء الله ملي كنجيو نسقيو هي هذه. بعدا اول حاجة هي الساقيه، كنجيو انا نوريها لكم باش تشوفوا نتوما مزيان. حاجة الخوت، هذه هي الساقيه ديالنا، هنا فين غيجي الماء، هذه هي البلاصة. وكنجيو لهنا هنا كنديرو بعدا الحصار، كنقلبو كن contrôler هذا لقينا موجود، صافي هذا ما عندنا ما نديرو ليه. وغنجيو دابا لهاد البلاصة قبل ما نبداو. كما قلت لكم الخوت، اول حاجة كنقادو كنقولوا حنا تير الشلحه، كنردوا الماء لجهتنا. اول حاجة هي غنردوا الماء لجهتنا. بسم الله. الفلاح بلا بوط. وضروري هاد العملية. نحيدو الجاكيت، نكونو مستعدين. الميك ما كاين لا برد لا والو، كعجبد اطحن. الميكرو خليه تما. المهم دابا غنمشيو ان شاء الله نديو مرا الموتور ديالنا، نقادو نعمرو الماء، غنعمر البومبا وغنشارك معكم المراحل ان شاء الله. اخوان غنقادو دابا الجعب ديالنا، هاد الجعبه غنزيدو الطريق باش يلوحنا الماء لهنا. انا داكشي اللي كنعرف هو البومبا، هاد الجعبه خصنا نعمروها بالماء باش منين داري الموتور دغيا البومبا تعمر تلوحنا الماء. هنا ما لقيت حتى حاجة، واقيلا صافي هاد الجعبه ما كيعمرهاش بالماء. وغنجربو حظنا وغنشوفو كيفاش، واش ما كتعمرش ولا كاين شي طريقه اخرى. المهم هاد l'étape غنشارك معكم جميع les étapes. دابا حنا غنوجدو، حيت ملي غن démarrer يو صافي الماء يدوز نيشان. غنديرو القادوس، غنشوفو الجهة المزيانه. voilà سكرة مكا. هذا محمد هو قال لي لا مش هكاك، خصنا نديرو بحال هكا. حنا نشوفو نديرو هاد الحجرة بحال هكا، نخليو هاد الحجرة بحال هكا، وان شاء الله غتشوفوا القوة ديال الماء اللي كاين موجود ان شاء الله. وغنوريكم البير شحال اللي كاين عندنا في الغرق، والماء شحال كيتواجد عندنا في الصحراء. الناس اللي كيقولوا زيزوكوران زي الصحراء، غنوريكم البير الحمد لله شحال ديال الغرق عندنا في البير. يلا let's go. يا بسم الله. اش لحمه تبارك الله، اللهم بارك. هذه الاله، هذا هو الموتور اللي كنستعملو، هذا النوع ديال الموتور اللي كنستعملو حنا في هذه المنطقة ديالنا ديال الجنوب الشرقي، اللي كيخدموا المازوت. كاين الناس اللي كيستعملوا ديال الغاز، ديال البوطه، ولكن حنا كنستعملوا هادو اكثر، حنا باقي كنستعملوا هادو ان شاء الله. بسم الله، الله نلقاو يكون سهل. نقادو بعدا الصباب. بسم الله، بسم الله. بسم الله. بابا. اصمت. عرفت نستنى. ما تفكر. هذا خدمة. المعاناة في هذا الوقت البرد، هادشي عادي في وقت البرد ضروري، ولكن ان شاء الله كما كتشوفوا الدخان ها هو بدا الدخان في الموتور كيخرج، يعني الموتور بدا كيسخن وانا بديت كنسخن. يلا let's go. تعمل حاج. اخوان هاي بر اللهم بارك، 5 امتار 5 متر ويخدم الموتور 24 ساعة على 24 ساعة. ها هو 5 متر اللهم بارك. هذا هو الماء ديال ال retour اللي كيجي من الموتور، هذا هو الماء ديال ال retour. داكشي بسيط خفيف. ها البير ها هو الصمطه البومبا ديالو فين كتكون. اللهم بارك. شوفوا لي الماء، اللهم بارك، اللهم ادمها نعمه، اللهم ادمها نعمه. هكا الخوت الموتور يخدم ليك 24 ساعة على 24 ساعة. وكما صورت لكم البير فقط 5 الامتار، 5 الامتار في البير يخدم لكم الموتور في 24 ساعة على 24 ساعة. اللهم بارك. شوف الخير ديال سيدي ربي، شوف ها هو الماء، فين غادي الماء، شتيه كيخرج من هنا وكيمشي الماء مع هاد البلاصة. اللهم بارك. اخوان اللهم بارك على النعمة. الماء سخون، والله يا الماء سخون بالله. حيد ديال البير، شوف والماء سيدي علي. تجيو هنا والله ما شوف، والله يا احسن من والماء سوس، احسن سيدي علي بالله، احسن من والماء سوس سيدي علي. اللهم بارك. الماء هو هذا دابا ان شاء الله غنكمل معكم l'étape ديال الساقي. نتوما ما تنساوناش بهاد j'aime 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 partager. انا نجيبو دريس العتله ديالنا هي هادي، ما نساوهاش، ما نساوش العتله، ما نساوش هاد البطال. ها الفلاح الصغير، ها هو، ها الفلاح الصغير، شفتوه؟ ها الفلاح الصغير، اللهم بارك. سربي سربي. هذيك البلاصة التحتانيه اللي سبقنا الاول، واحد البلاصة صغيرة نبدا نردو الماء للجهة. شوف كيفاش غنردو الماء، ها انتم داكشي خفيف ظريف. دابا بعد ما الخوت سقينا هذيك البلاصة التحتانيه ردينا الماء لهاد البلاصة. انا نشارك معكم l'étape ديال هاد البلاصة، حيت ديك البلاصة صغيرة ما شاركتش معكم كيفاش كنتم عملية السقي. هاد البلاصة غنشارك معكم l'étape. اخوان غنشارك معكم دابا اشنو عندنا هنا في هاد الفلاحة، في هاد البلاصة. الخوت كما كتشوفوا هنا عندنا الفصه والفول واللفت. هاد البلاصة علاش الخوت درنا فيها الفصه؟ ملي بدات الفصه كتقلال، هادي دابا راه كتكون تبان كبيرة، ها دابا يلا تحشات، يلا ضربات، يلا داروا ليها الحشه مالين الدار، كنسقيوها باش الله من واحد 15 كيلو غتولي تبارك الله قد هكا واحد متر ولا 80 سنتيم ان شاء الله. بالنسبة للخوت، كما قلت لكم هاد الفصه بدات كتموت، باش ما نبقاش نسقيو غير البلاصة خاوية. المهم الدار عمروها بالفول، انا نوريكم دابا الفول عمروها بالفول واللفت. درنا الفصه في هاد البلاصة والفول واللفت، وعندنا هنا الكرنوب، وعندنا الفول، وعندنا شي زريعه اخرى كاينه هنا. المهم ما عندناش غير هاد البلاصه، عندنا بلاصة اخرى، هي اي بلاصة قريبه للموتور كنديروا فيها شي حاجة. بالنسبة للفلاحه اللي كيستعملوا الناس ديال هنا، هو الناس ديال هنا الخوت كيعتمدوا على الفلاحة الموسمية فقط. ما عندناش الفلاحة ديال البيع اللي غنبيعوا باش ننتجوا باش نبيعوا، لا، كننتجوا باش نستهلكوا فقط. كما كتشوفوا، بحال كما قلت لكم، دابا البرد اللي كتمشى دابا وقت البرد هو الفول واللفت. يعني حنا كنديروا بزاف سكسو وكنديروا بزاف، كنعتمدوا على مازال على العيشة الطبيعيه، كنعيشوا من الطبيعة ديالنا الحمد لله. واخا كنجي قدام السوق، ولكن كتبقى الاعتماد لا، ضروري نستعملوا العيشة الطبيعية ديالنا. لقيتها كاينه دابا الفول، كاين اللفت، كاين اللي باقي عنده الفلفله، كاين دابا الجنباله، كاين الفول السوداني، كاين بزاف، مازال كاين بزاف ديال الخوت خيزو سالات الوقت ديالو، خيزو بصله، داكشي راه سالات الوقت ديالو في الصيف. دابا كنتجو الحاجة ديال البرد، الجنباله كدير، جنباله كدير، بزاف د الحوايج، كاع اي حاجة ديال البرد كدير في هاد الوقيته الخوت. ودابا ان شاء الله غنشارك معكم les étapes وغنصور لكم هذا المحيط ديالي كامل. كما كتشوفوا، تبارك الله، اللهم بارك، هادشي صغيور. الناس اللي غيكتبوا لها في ال commentaire هذا هو الفلاح الصغير، راه هذا هو الفلاح اللي خاصو الدعم، اللي كيقولوا خصنا ندعموا، راه هما الفلاحة اللي خاصو الدعم. من والو كيتضاربوا باش يخرجوا القوت اليومي ديالهم. الفلاح اللي تبارك الله عنده المشاريع ديالو، هذاك راه قاد براسو، راه خصو يدعموا بحال الفلاح. بحال دابا ها الخوت، غنوريكم دابا عندنا الاراضي موجودين، ولكن خاصنا الدعم باش حتى حنا نديروا الفلاحة عصرية وغنستافدوا منها حنا وغتستافد معنا الدوله. غنقول لكم، انتم غتقول لي علاش عندك غير 2 متر وصدعتي الوقت. غنقول لكم علاش الخوت. انا شوفوا لي لازقه. ها انتم الخوت، كما قلت لكم، عندنا تبارك الله هاد البلاصة دابا اللي فيها الماء، وعندنا هاد البلاصة اخرى ها هي، وعندنا هاد البلاصة اخرى. الا جمعنا هاد المسافه، شوف من الجبل، ردوا معايا البال، الا جمعنا هاد المسافة وغنديروها بالفلاحه العصريه، غنخدموها بالفلاحه العصريه. شوف تبارك الله، غنديو حتى الواد. هذا هو الذرع، هذا كيتسمى هو الذرع. دابا هذا الا غنخدمو حنا بال côte à côte مسموح ساهل، غضربوا واحد المحرات ديال التراكتور وغدير له واحد التشطيبه ديال هذا الحجر وغتطلق ال côte à côte ديالك والله يسخر وغنستافدوا منه. ولكن حين ما كاينش الدعم باش الفلاح البسيط وراه هذا غير بلاصة صغيره. كنقول لكم دابا غير الاقدار جابتنا صورنا في هذه البلاصة وصافي، اما راه كاين تبارك الله الاماكن الكبار الشاسعه. انتم شوف شوف من هنا، من داك الجبل، الفلاحة راه كاينه غير مع الجنب، مع الداخل اللي هي فيها شوية التراب اللي موجودة هنا كامل اللي خاصها ال côte à côte، ما كاينش الدعم ديالها. شوف من داك الجبل الخوت، هانتوما الى داك الجبل كاينه ما بين واحد 3 كيلومتر ولا 4 كيلومتر، كل الخوت خاصها الدعم ديال ال côte à côte. هذا هو الفلاح اللي خصنا ندعموه الخوت، اللي خصو يوصلوا الدعم، خصو وزارة الفلاحة تجي تدعمو وتوريه وتوقف معاه باش يوقف. كما قلت لكم، شوف دابا هنا كما كتشوفوا هنا كاين الفول، الفلاحه، داكشي اللي كنديرو، الفول واللفت اللي عندنا هنا هو تبارك الله كينوض. شفتوا الحار ضروري صحراوي، ما يمكنش تقول لهم ما كاينش الحار. الحار اللهم بارك، الحار ديال الصيف وباقي تبارك الله كناكل فيه وقت الشتاء موجود. ما عندناش فيها بلاصه، كاين بزاف د البلايص، وهادشي غير حنا كنستهلكوه. هاد النبتة غتقول لي ديالاش؟ شكون فيكم يقول لي هاد النبتة ديالاش؟ غيعرفوها الناس ديال الجنوب تقريبا، الناس ديال الجنوب الشرقي. هادي الكرنب، هادي بحال اللي كتقولوا نتوما les choux داكشي. هذا الكرنب بالورق، هذا كيكون ورق، هذا كيدار السكسو الطعام، كيدار السكسو ولا كتصايب منه الخبيزه ولا بحال داك الشكل، يعني اي حاجه. تبارك الله السيد اللي جارنا هو دار القمح ولا الزرع، الله يسخر ليه. جار الاخر دار حتى هو الفصه، الاخر دار الفلفله. يعني بزاف هنا الناس كيعتمدوا على الاكل ديالهم والماشيه، هذا هو الاهم. ما عندناش شي حاجة ديال التصدير. والماء راه هو وصلنا الماء تبارك الله. ها انتم الطريقة تقليدية كيفاش كنسقيو بطريقة تقليدية 100%. انتم. هذه بزاف الناس في التعليق يقدر يقول لي لا الطريقة راه كتضيع الماء. فعلا الطريقة راه كتضيع الماء، ولكن ما عندناش البديل. كما كنقول لكم خاصنا الدعم. هذا هو الفلاح اللي خص يتدعم، هذا هو الفلاح اللي خص توقف مع الدولة وتعطيه côte à côte وتعطيه الموتور وتعطيه التقني اللي يشرح ليه شنو هو الميزات اللي يقدر يجيو ليه في هذه البلاد ديالو في هذه. لا بحال دابا حنا كنعتمدوا دابا الفلاحة ديالنا. علاش كنقول حنا الفلاحة طبيعية بزاف؟ كيبان لكم هنا المازير، عندنا المازير كنستعمل بزاف، و l'engrais ماشي بزاف. l'engrais راه كنديرو حنايا مرة مرة، ماشي بزاف. شو واحد الفلاح الصغير هو كيلعب. شوف شوف محمد اش كدير؟ ها كتلعب كتلعب. هانتوما شوف، اللهم بارك، بضرب على هذا المنظر. شوف هاد الجبل، سبحان الله قداش، اللهم بارك. اخوان انا كنشارك معكم دابا تفاصيل مملة. انا دابا بحال دابا هاد البلاصة هي عمرات تبارك الله، كنسقيو حتى كيعمر، حتى كيعمر مزيان، وغنردوها دابا. كيفاش غنخدموها حنا بالعتله ديالنا؟ هاد الاله ديال العتله كيفاش كتخدم؟ ها هي، شد محمد. يا بسم الله الله. هذه هي العملية ديال كيفاش كنسقيو، عملية بسيطة. اش بان لكم؟ مصلح نكون فلاح ولا ما نكونش فلاح؟ داكشي بسيط خفيف ظريف، اللهم بارك. مساعدة أبا. اش بان لكم؟ ثلاثة الضربات قضى الله الغرض، اللهم بارك. بدا التصوير، قول لي التصوير اش بان لكم في التصوير؟ التصوير كيف يصور ليا محمد الفلاح الصغير. محمد تعاك صوت يا سيدي. محمد والله الحمد لله. يا سيدي او ديورني كرا صافي تقى ما يمكن نزل صافي. المهم هذا يتفق يعني كي كيجي خاص السيرو يتفق جديد. هذا راه قيمة جديد شنو يعني ميكسول. صافي يلا يسر بالامور. يلا بدا ابو احمد. شفتوا دابا هذا الحوار اللي دار بيني وبين هذا السيد. هذا هو كيفاش كنعيشوا في البلاد، هذا هو الاحترام، كنحترموا ديما الكبير. يعني هذا السيد راه ماشي زعما شي واحد بمرتبه الاب ديالي، ولكن بعيد عليا من العائلة، ولكن ملي كيكون واحد كبير ضروري تقبل ليه يدو الاحترام وكلشي. دابا حنا ملي كنسقيو دابا انا بديت كنسقي، درت marche الموتور، غنسالي غندير ال plein ديال المازوت وغيجي هو يسقي. هو دابا شافني قال لك راه غنمشي نجيب المازوت وغنتسنى، واخا نكون واخا ساليت غنتسنى حتى يجي وغنديماري لي ثاني الموتور ونتسنى حتى يقضي غرض وكلشي مزيان. هادشي اللي كان الخوت، وكيبقى الحمد لله التعاون بيناتنا. حنا النهار كنكونوا حنا مسافرين حتى هما الله ما كيخفلوش بالمعاونه ديالنا، حيت هادشي دابا كيسقيوه العيالات، النهار كيلقاوهم كيقضيو هما الغرض، كياخذوا الامور كيقضيو الغرض. يعني الحمد لله هذه البلاد السعيدة كاينه مازال المفاهمه والتعاون مع الناس، اللهم بارك. هذا هو اللي مازال خلى هذه المنطقة مازال الحمد لله فيها شوية الضوء. الله يخلينا في سباقنا، والله يخلينا ديما نحترموا الكبير، والكبير يحترمنا حنا ونحترموا العيالات وكلشي، اللهم بارك. نتمنوا كتكونوا واو واو عاد طورتوا، راه الا ما كانش الاحترام ما كاين والو، الاحترام هو كلشي. يلا اخوان المصور اللي كيشد لي التليفون في هذا الفيديو، شوف الا بان لكم التصوير ناقص راه السي محمد. السي محمد اش غتقول للناس؟ قول لهم شي حاجة، قول لهم شي حاجة. كتحشم، قول لهم مرحبا بكم في زاكورة وكلشي. حل عينيك. قال لكم محمد مرحبا بكم في زاكورة. هذا والله ما هو الوليد اللهم بارك الكبير. الوليد الصغير هو عايش قنيه سارح، هذاك الشيء ديال عايش الحر. عمي ادريس، ياك بخير؟ ها شنو؟ اش كدير؟ اش كدير؟ ما تسكرت؟ ما تسكر؟ ما تسكرت؟ ها؟ الدريس تبارك الله، اللهم بارك. الوليد الصغير هو هذا. محمد هو كيعيش، داير لي عايش الحر. اخوان، مازال ان شاء الله غنسالي وغنوريكم اش كيدير محمد، الطريقة اللي كيدير محمد غنشاركها معكم. شوف، ولكن تسناو تسناو نوريها لكم انا بطريقة اخرى اللي غتعجبكم.